اليوم بدنا نعمل أطيب أكلة بامية باللحمة على الطريقة السورية الأصلية. والله المنظر طالع على عيني. هلا بنعمل لها ختم الشيف علي، شوية دبس رمان على الوش. أول شي بيلزمنا البامية، في عندي كيلو 200 جرام، هلا بس أمعناهم بضل عنا كيلو صافي. طريقة التقميع بهذا الشكل، نمسك الحبة وبنعمل لها تدويرة مثل القلم. شوفوا ولا أبسط ولا أسهل من هيك، وكل الحبات بدي ساويهم بنفس الطريقة. وفي عندكم طريقة الست الهاملة، هي بتجي أسرع وأبسط. الحبة مثل ما هي بناخد راسها بالعرض، التنتين بيشتغلوا، ما في أبسط من هيك. هلا بناخد البامية وبنعمل لها غسلة محترمة، أهم شي الغسيل. لبين ما تصفي البامية شوي من المي تبعها، خلونا نحمص اللحمة تبعنا. على طنجرة بدي تقريبا معلقتين كبار من السمنة، بناخدها وبنشغل عليها الغاز. بسم الله. وبالنسبة للحمة، في عندي نص كيلو من اللحمة، لا مدهنة كتير ولا ناشفة كتير، وحجم القطعة أكبر من راس العصفور بشوي. شوفوا اخواتي بهذا الحجم. حمية السمنة عندي، هلا بننزل باللحمة. وبس اللحمة أخدت لون مرتب وظريف، بننزل عليها دبس البندورة. بدي 3 معالق كبار من دبس البندورة. هي 1، هي 2، وهي 3. واللحمة إذا كانت ظريفة ما بنحط عليها غير الفلفل والملح، والملح والفلفل على حسب الرغبة. هلا بننزل بالفلفل ومنملح. هلا بنعمل لها تحميصة محترمة مع دبس البندورة لحتى تاخد لون مرتب وظريف. ملاحظة كتير مهمة، إذا حمصنا اللحمة بنحط عليها مي سخنة، وإذا سلقناها سلق بننزل عليها مي باردة لحتى ما تجلد وتطرى معنا. هي الشغلة كتير مهمة. بدي نزل عليهم تقريبا لتر ونص من المي السخنة، وهدي عليهم وغطيهم وخلي اللحمة تستوي على راحتها. وهلا اجينا للخطوة الأساسية، في عندي زيت حامي وبدي اقلي البامية على دفعات. كتير ناس ما بيقلوا البامية، بس هذا أكبر غلط. إذا ما قليناها ما بناكل أكلة وبنتهنى فيها. اعملوها بهي الطريقة وإن شاء الله بتدعولي. بس أخذنا لون مرتب وظريف للبامية بنسحبها من الزيت. شوفوا ما شاء الله منظرهم بشهي القلب. أهم شي نصفيهم من الزيت كتير منيح. هلا بننزلهم فوق المرقة بعد ما حمصناهم تحميصة محترمة. وبدي احط عليهم كاسة كبيرة من التمر هندي، وفي عالم بتحط الدبس رمان، الاثنين بيشتغلوا. هي الأكلة بتحب الحموضة. هلا بننزل التمر هندي وبنغطيها وبنخليها 10 دقايق تغلي مع بعضها وتتعقد كتير منيح. وما بتكمل أكلة البامية من دون الكزبرة والثوم. هلا عندي جرزة كزبرة بدي افرمها ناعمة. الكزبرة كتير أساسية بهي الأكلة. في عندي راس توم كامل حاطط له شوية ملح وبدنا ندقه كتير ناعم. هلا بدنا نقلي الثوم مع الكزبرة لحتى نحمصهم وناخد نكهة مركزة، ما بننزلهم فورا على الطبخة، هذا الشي كتير غلط. هلا بدنا معلقة كبيرة من السمنة وبنروح فيها على الغاز. هلا بننزل راس الثوم بنحمصه بدون ما نحرقه، هي الشغلة كتير مهمة. شوفوا بهذا الشكل، أنا نزلته على سمنة باردة. هلا بننزل الكزبرة على الثوم، بنعمل لها تقليبة خفيفة وبنطفي عليهم. ما بدي الكزبرة تسود معي، الكزبرة من الحرارة فورا بتسود. والله شوفوا لي على هالتعقيدة اللي بتاخد العقل. هلا بدي نزل الثوم والكزبرة فوق البامية. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا تحريكة خفيفة ومنهدي عليهم 5 دقايق وبعدين بتكون طبختنا جاهزة. بس ما شاء الله المنظر بشهي القلب. يا هيك البامية يا أما بلا. وهيك البامية السورية على أصول أصولها صارت جاهزة. قربوا شوفوا لي على هالمنظر يلي بيفتح النفس. يا هيك الطبخات يا أما بلا. خلونا نظبط صحن وندوقها مع بعض. والله الروايح بتشهي القلب. يا هيك الطبخات يا أما بلا. والله المنظر طالع على عيني. هلا بنعمل لها ختم الشيف علي، شوية دبس رمان على الوش. أنا ساويتها بالبرغل لأنه أنا بحبها مع البرغل. هلا بنسمي بالله ومندوقها مع بعض. بسم الله. يعني تحميصة اللحمة ودبس الرمان والتمر هندي عاطية النكهة الصح. لازم تجربوها بهي الطريقة لأنه رح تدعوا له للشيف علي. وهيك اخواتي وصلنا لنهاية الوصفة. اذا عجبتكم البامية ما تنسوا تضبطوا لنا وضع الفيديو بلايك. كان معكم الشيف علي، وطبخة بامية على كيف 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 كيفكم. تحياتي إلكم.